السلام عليكم جميعا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم les gaufres، تيجيو رائعين وكيجيو لذاذين البنات ومن قلب الحدث. هانتوما شفتوا شحال ناشفين. بالنسبة للتزيين زينتهم بكريمه نوتيلا، وعندي هنايا الموز، وهانتوما l'appareil ديال les gaufres. الصراحة راها رخيصة بزاف، خديتها غير offerte، يعني خديتها promotion من بنات، غتلقاوها حتى في ليدل راها موجودة. هذه بقات شوية ناقصه، المهم معليش انا نقلبها ما غاديش يبان العيب. صراحة كيجيو رائعين وكيجيو لذاذين وكيجيو، هانتوما سمعوا البنات، صراحة كيجيو مقرمشين بزاف. يمكن لكم تزينوهم بالنوتيلا، يمكن لكم تزينوهم ايضا يعني بالعسل، حتى هو كيجي زوين. الصراحة انا ماشي من محبين النوتيلا، انا عزيز عليا ندير les gaufres بالعسل، وخصوصا انني يعني ما كثرش فيهم السكر. هذا راه عسل ديال ميلي فيوري. شفتوا البنات، هذا خديته من كوناد، الثمن صراحة الثمن مناسب بالنسبة للناس اللي تيعيشوا يعني في ايطاليا، راه زوين ولذيذ. وهانتا كما كتشوفوا هنايا راه مرسومه فيه الشهده. نشوفوا عاود هنا les gaufres ديالنا واش طابو. الا كانوا مازال ما طيبش، انا بعض المرات كنقلبهم حتى للجهة الاخرى، كيبقاو في نفس القياس باش يطيبوا ليا مزيان. كاين وصفات كثيرة، فلوغات، كل ما ألذ وطاب من الوصفات الخالية من الجلوتين لمرضى السيلياك وحساسيه الجلوتين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.